أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. الله ما شاء الله. لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. الله. خلق السماوات بغير عمد. الله. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل ما شاء الله. حياك الله يا شيخ. وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. بارك الله في صوتك. الله. هذا خلق الله. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. ما شاء الله. بل الظالمون في ضلال مبين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو
صوتك جميل ما شاء الله حياك الله. وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها الله. خلق السماوات بغير عمد خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة. صوتك جميل، بارك الله في صوتك. وأنزلنا من السماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. ما شاء الله. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. ما شاء الله. ولقد آتينا لقمان الحكمة جزاك الله. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. لله تكبير لله تكبير. صوتك جميل يا شيخ. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
الله ما شاء الله جزاك الله وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. تكبير الله أكبر الله أكبر. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه حياك الله يا شيخ. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين الله ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. لله تكبير. قاري طيب جمال مجهري صاحب. قاري طيب جمال مجهري صاحب. اللهم جد تلاوتك يا شيخ. إلي المصير. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه اللهم زد فزد. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين ما شاء الله جزاك الله. وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك الله إلي المصير. الله ووصينا الإنسان بوالديه ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. نعرة تكبير. نعرة تكبير. ما شاء الله. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما
أحسن